السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه قصة قصيرة عن العرب القديمة، وهذه القصة، ولكن أنا استحيت بعد أقول لكم سووا لايكات، أستحي والله، كل ما أقول لكم ماكو لا مستجيب لمن ينادي. يا أخواني النشامة، ليش ما توسعون القناة؟ هذه قناة جديدة، ودوس ال like يا المشاهد المتابع، دوس ال like والله يرحم والديك، ونقول مشكور، ونقول مشكور على كل حال، والله يرحم والدينكم يا الأحرار، يا أولاد الأحرار يا الطيبين. إلا القصص ما تفيد، عوفه خلها تولي. هذا شيخ كريم وشجاع وعنده حلال وبعربه. سمعت بي مرة مات زوجها وعندها ولد عمره بال15 سنة، قالوا لها ما لك الا الشيخ هذا، تروحين، كانت الناس قبل ما عندها، تروح لهذا الشيخ ونزلي يمه ويكرمكم. اجت حطت يمه، يم الشيخ هذا. الولد يروح للشيخ، يصب له شاي، يصب له قهوة وياه. قال الله الشيخ نقنص، ياخذون الصقر سلوقي وتفقه ويروحون يقنصون. من يقنصون يحصلوا لهم مثل غزال يضربه بالتفقه، ارنب تكضها السلوقي، حباره يصيدها الطير. يقول له خذ لامك، اخذ لامك. هذا يكرمه، وفوق الاكل، فوق هذا الطحين، وفوق التمن، وفوق التمر، وانعام الله يعطيهم. اخذها له فترة ب3 سنين مجاور الشيخ. قالت لما ما يصير ويا ابنها، صار عمره بال18 19، قال له ما يصير، يوم الشيخ يوم ثاني يوم يقنص، يوم ثالث يوم يقنص، وزلمه تجي ناس. اخذ الطير واخذ السلوق واخذ التفقه منه واقنص وتحصل ودن له. قال ايش تقولين؟ قال هيك اقول ما يصير. المهم اجا قال عمي انا اريد السلوقي واريد الطير واريد التفقه. قال ليش؟ قال انا اريد اقنص. قال له خذهن. قال له خذهن. اخذ السلوقي واخذ الطير واخذ التفقه. والله بس ما طلع من العرب ومشى له هفه هيك، نقول 4 كيلوات 5، لان هذه الارنبه طرد السلوقي، مد عليها يسوي مثل الشيخ، الشيخ ما يخطي، مد عليها لانه وي السلوقي اكتله، راحت الارنب. وش اسوي؟ السلوقي ما تركض عليه، لقى السلوقي منتهي. قال انا اصيد عاد بالطير، لان هذا الحبار هد عليها الطير. راح الطير وراها يصيح له، ما يعرف صوته، مو صوت راعيه الطير، ولا ضاع الطير ومات السلوقي قتله. شو يسوي؟ طول لليل، غابت الشمس، هي وين افتر لمه. قال انا سويت له عمله. قال له شنو؟ قال قتلت السلوقي وضيعت الطير وكل شيء ما حصلت. قالت له روح منا قبل دنج عليه وحبه قبل ما اسولف. هذا الامير ايش عده؟ عده تتن خالص بس ترس السبيل، وعده القهوة خالصة، الهيل والقهوة بس الدله، مخدر الدله يريد قهوة، والسبيل معمره حاط له جمرة يريد يدخن، وهذا طب عليه، ركض عليه يريد يحبه، طق السبيل طشرت النات. قال الامير ها لا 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 ارجع بد الدله. قال ايش علامك يا ولد؟ ايش بيك؟ قال والله انا قتلت السلوق والطير ضاع. قال ايه؟ قال والله هذا الصار. قال زين يا لو سالم لا تتنادي ذني ما عندي، ولو سالم لقهوتي ما اقدر اصبر عنها. قال والله بعد الصار صار. ايش قال الله الشيخ؟ قال له طيري غدا والسلوقي راح، لوى حلالاه يا طيري. هذه قصيدة طويلة بس أنا ما أعرف من هذا البيت. ومشكورين وال like ال like كل قصة قل لكم، لكن تفاعلوا وياي وبشرب القصص، والله يرحم والدينكم ومشكورين وفي الله.